السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم سناء شانيل. معكم اختكم سناء. الا كتشوفوني اول مره ورحبوا بكم في القناه، كنتمنى تشتركوا ديروا جيم وتتابعوا الفيديو للاخير. هذا الفيديو فيه بزاف د المواضيع. غالبا هذا النهار غادي نتلاقى انا وياكم جوج مرات غندير لكم الاخبار الصح الاخبار العشيه. علاش؟ لانني عندي بزاف د المواضيع وغادي يجي الفيديو طويل الا هضرت فيها كامله. اول حاجه بغيت نهضر عليها هي ماشي التلقيح، ولكن هي الانتقادات اللي كتجيني على التلقيح. كاين انتقادات كنفهمها وكاين تعاليق ما كنفهمهمش. منهم سيري انت ديري التلقيح. وعلاش ما تطوعيش انت باش ديري التلقيح؟ علاش؟ حيت جيت قلت لكم بان وزير الصحه اوليفي فيرون قال بانهم الاسبوع القادم والايام القادمه غادي يديروا واحد الرقم هاتفي. الناس اللي بغات تطوع دير التلقيح تسجل، تعيط تسجل وتمشي تلقح، اولا في الانترنت اولا في لابليكاسيون توس اونتي كوفيد. انا ماشي وزير الصحه، انا فقط انقل المعلومه. وباش نكملوا في هذا الموضوع ديال نقل المعلومه ديال التلقيح، غادي نبدا لكم بواحد التفسير على ديك لابليكاسيون اللي قلت لكم سميتها سي فاكسان كوفيد. هذيك سي فاكسان كوفيد هي واحد البلاتفورم غادي تكون عند الاطباء. باش نشرح لكم، غادي تكون عند الاطباء يعني غادي يدخلوا لها من اميلي برو. يعني حنا عندنا كونط اميلي ديالنا، حتى هما عندهم، ولكن عندهم برو. كيدخلوا فيها اي واحد لقحوه كيكتبوا سميتو والمعلومات عليه وضمن لا كارت ديال النيميرو ديالو ديال لا كارت فيتال وكلشي المعلومات على داك الشخص. وكما قلت لكم الدوله كتخلصهم على هذه العمليه ب 5.40 سنتيم. هاد العمليه اللي ما كتسالاش حتى كيدير هذاك لو باسيون، هذاك الشخص حتى كيدير الفاكسين الجوجه. حيت كتعرفوا باللي كوفيد كيديروا له الفاكسين الاولى ومن بعد كيكون ان غابيل، كيكون على 21 يوم واحد الفاكسين الثانيه. كما كتعرفوا وين كنديروا الاطفال ديالنا الفاكسين كيكون ان غابيل، بصح كيكون مور عام ولا عامين ولا 3 سنين. هذه لا، كيديروا لك هذا النهار وتحسب 21 يوم خصهم يعاودوا لك الثانيه. الوغ هما كيديروا هاد العمليه كامله لاي واحد سجلوه ولقحوه جوج مرات كيديو عليها 5.40. بغيت نزيدكم كما كيقولوا من البيت شعرا. هذاك من كديروا الفاكسين الجوجه كيعطيكم الطبيب واحد السيرتيفيكا سميتها سيرتيفيكا دو فاكسيناسيون. هذيك السيرتيفيكا دو فاكسيناسيون هي اللي كيقولوا غادي يديروا بها داك الباسبور دو سونطي اللي من نبغيو نسافروا يطلبوه لنا. هذيك السيرتيفيكا دو فاكسيناسيون بها غيديروا لك داك الباسبور دو سونطي، وبها غادي تقدر تدخل الاماكن اللي غادي يفرضوا فيها التلقيح من بعد. بطبيعه الحال هذا القانون مازال ما صدقوش عليه في فرنسا، ديال باش نمشيو للمسارح ولا السينمات ولا لشي اداره ولا خصنا نكونوا دايرين الفاكسين، مازال ما صدقوش عليه. ولكن هذه هي الخطه راهم غاديين فيها شويه بشويه، ولكن ومع ذلك راه مازال ما طبقش هذا القانون هذا. هذا فيما يخص التلقيح. في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم كيفاش ديروا لا ديكلاراسيون د لاكاف، حيت شي وحدين قالوا لي راه حنا ما قدرناش وما عرفناش. انا غنوريكم داكشي اللي قدرت عليه. غادي نخليو هذا اخر جزء في الفيديو. علاش؟ حيت فيه يعني غادي نوريكم في ليكرون كيفاش ديروا باش ديروا ديكلاراسيون. غادي نهضروا على واحد الموضوع اخر قبل ما نوصلوا للموضوع ديال لاكاف والديكلاراسيون. هو اللوجمون سوسيال. اللوجمون سوسيال كما كتعرفوا بان ماشي اي واحد يقدر يدي اللوجمون سوسيال، ماشي اي واحد يقدر يسكن في لي زاشوليم. خاص يكون ما كنربحوش واحد العدد في العام ديال الفلوس باش ندخلوا نسكنوا في لي زاشوليم. وماشي غير هكا، فرنسا كتقسم لثلاثه ديال الاجزاء. كيديروا باريس اي سي كومون، لي ميتروبول، لي ميتروف ماشي ميتروبول، باريس كما قلنا لي كومين ديالها اللي دايرين بها، وكاين لو ريست دو إيل دو فرانس، وكاين عاد لي زوطخ ريجيون. وهما ما دايرينش نفس الحساب. يعني الا كنت كتربح قدا وكنت كتسكن في باريس حاجه، والا كنت كتربح قدا وتسكن في بوردو مثلا حاجه وحده اخرى. داكوغ، هذه باش نتفاهموا عليها. هذا العام هذاك المبلغ المالي زادوا له، اولا هذاك السقف لو بلافون زادوا 0.46%، 0.46% تزادت هذا العام باش الناس يقدروا يسكنوا في لي زاشوليم. كنعرفوا بان بزاف الناس كيبغيو لي زاشوليم. خصكم تفهموا بان لي زاشوليم اولا السكن الاجتماعي في فرنسا كيختلف من منطقه حسب العرض والطلب. كاين مناطق كتبني بزاف وعندها بزاف العرض، وكاين مناطق كتبني بزاف وفيها الطلب خفيف. وكاين على داكشي كتسمعوا شي واحد مثلا ساكن، نقولوا حنا مثلا في بوردو عطاوه على 4 شهور ولا على عام ولا على عامين ولا على 3 سنين، وكتسمعوا واحد ساكن في باريس هذه 10 سنين وهو دافع
ومازال ما عطاولوش. هذا الشيء كيمشي حسب المناطق. المهم انا غادي نقول لكم واحد شويه ديال السقف ديال لو بلافون اللي ما خصكمش تفوتوه باش يعطيكم لي زاشونيم، باش يعطيكم بعدا لي زاشونيم خاص توفر فيكم، زائد انكم ما تفوتوش واحد العدد مادي. خاصكم تكونوا يا اما من جنسيه فرنسيه اولا عندكم لا كارت سيجور، لو تيتر دو سيجور يكون فاليد وساكنين هنا في فرنسا بطريقه قانونيه. غادي نعطيكم مثال. الا كان لا كاتيجوري ا اللي هي واحد الشخص مثلا كيسكن في باري، ما خصوش يفوت 24000 اورو و116 في العام. 116 اورو، 24000 اورو 116 اورو في العام. والا كان ساكن مثلا كما قلت لكم في بوردو ما يفوتش 20966 اورو في العام. شفتوا الفرق؟ نعطيكم مثال اخر. مثلا كاتيجوري ديال 5. لا كاتيجوري 5 هي يا اما كيكون بحال دابا دو كوبل اب وام وثلاثه الاطفال، اولا كيكون واحد الاب ولا واحد الام معاه ثلاثه ديال الاطفال، اولا كيكونوا 4 ديال الاشخاص في الدار وكيكون واحد فيهم على الاقل من ذوي الاحتياجات الخاصه. هذه هي لا كاتيجوري 5. هاد لا كاتيجوري 5 مثلا في خارج باري ما خصهاش تفوت 47818 اورو في العام، ما خصهاش تفوتها. اللي استافدوا من هاد الهضره كامله هو ان باش يكون عندكم لوجمون سوسيال ولا اشونيم حتى هو كيدخل حسب شحال كتربحوا. انا بغيت نقول لكم هنا واحد النصيحه. من كيكون شي واحد عنده الايدو لوجمون لا بي ال كتعاونوا بزاف انهم يعطيولو اللوجمون سوسيال. علاش؟ حيتاش كتعتبر هذيك الشركه اللي غادي تدفعوا فيها كتعتبرها بحال الضمانيه ديالها، بحال لا غارونتي، كتعتبرها بحال اون غارونتي. كيكون عندكم حظ. واحد الاخت سولتني واش اللي عنده الاريسا كيكريو له لي زاجونس بريفي. لاجونس بريفي باش تكري لك خاصك بزاف الشروط، ومنها مثلا الا كنتي غادي تكري ب 500 الاورو خاصك تكوني تخلصي 1500 الاورو في الشهر باش تكري لك ب 500. ما كنتصورش انك انت عندك الاريسا مثلا شحال غيكون عندك. نقولوا حنا نتوما اسره عندك شي 1300 في الطوطال مثلا ما بين كلشي، ما كنتصورش غادي تلقاي فاسيلمون الدار مع لوجمون بريفي، يعني مع شركه بريفي. صعيب في الحقيقه. كنصحك باش تشوفي بصح في لي بون كوين وداكشي. الا ما عندكش لي زاشولي شوفي في لو بون كوين، شوفي في الفيسبوك كيكونوا دي زانونس للديور. بالنسبه باش ديروا الطلب ديال لوجمون سوسيال خاصكم تدخلوا لدوموند logement-social.gouv.fr. ولكن هذا ماشي لكلشي الناس. بحال دابا حنا في بوردو عندنا لي سيت ديالنا الخاصين ديال جيرون دابيتا ميزوليا ولا باش ندخلوا ونسجلوا. كل منطقه تقريبا في فرنسا عندها واحد السيت فين تقدروا تسجلوا. كيطلبوا لكم الورق العاديين تاخذوا سيجور اولا الجنسيه والعامين التاليه ديال لي زافي دامبوزيسيون. العامين التاليه بطبيعه الحال كيطلبوا لكم ليفري دو فامي ولا كاف الى عندكم اولا الام اس باش تدفعوا لوجمون سوسيال. دابا غادي نهضروا على لاكاف. لاكاف كما كتعرفوا هاد الايامات بدات الحساب الجديد ديال لا بي ال. بزاف اللي كتبوا لي راهم حيدوا لي لا بي ال. راه ماشي حيدوا لكم لا بي ال، نورمالمون ماشي حيدوها لكم، نورمالمون وقفوها لكم حتى تصيفطوا لهم دوك لي جوستيفيكاتيف ديال لي ريسورس اللي باغا وعاد يردوها لكم. ولكن الا وقفوها لكم اما كتدخلوا لاكاف .fr وكديروا سيميلاسيون كتشوفوا واش عندكم الحق فيها اولا لا، اولا كتدخلوا لهذاك السيت الاخر ديال mesdroitsociaux.gouv.fr اللي ديجا كنت وريته لكم باش ديروا عاوتاني تشوفوا واش عندكم شي حقوق اولا ما عندكمش. ودابا غادي نخليكم تشوفوا معايا كيفاش مشيت. انا كنت باغيه ندخل المعلومات ديالي باش حتى انا طلبوا لي جوستيفيكاتيف، ولكن ما قدرتش نكمل الاخير لان الورق اللي طلبوهم لي بزاف وما كانوش عندي كاملين، خصوصا ان الزوج ديالي انديبوندون ماشي سالاريي. ملي كتكونوا سالاريي ما كيكون ما سهل، كتدخلوا الشهر الفلاني شحال تخلص، الشهر الثاني شحال تخلص، الثالث الرابع حتى كتساليو. اما ملي كيكون الواحد انديبوندون شويه كيعقدوا عليه الامور. غنخليكم ونرجع انا وياكم. فوالا غالبا كاملين بينا من كندخلوا هاد الايامات لهنايا كنلقاو هذا الميساج هذا aide au logement. Pour calculer votre droit à l'aide au logement, nous avons besoin de compléments d'informations sur vos ressources. وإلا دخلتوا لي droits مي droits، إلا درتو مي droits غادي تلقاو بلي ما عندكمش aide au logement. aide au logement ما كاينش. aide au logement نورمالمون كيكون مكتوب، ما غاديش تلقاوه بحال اللي وقع لي انايا، يعني راهم حيدوها لي. جاوني على داكشي قلت لكم الا هذا الشيء حيدوه لكم غير هذا الشهر راه حيتاش نورمالمون محتاجين
الكالكولي لي دروا، وباش يكالكوليو لي دروا خصهم كومبليمون دانفورماسيون باش يعرفوا المداخيل ديالنا في الفتره اللي هما بغاوها، اللي هي من ديسمبر 2019 حتى نوفمبر 2020. واحد الاخت قالت لي كيما قلت لكم نوريها. الوغ شنو كتجي كتوطاي في هاد ميزاليرت، هاد الاحمر هذا كتوطاي فيه بحال هكا، هو غيديك للصفحه الاخرى. الوغ كتجي هنا لهاد الصفحه، ها هي دايره بحال هكا، كتجي لهاد الصفحه الثانيه دايره بحال هكذا، كيقولك كومونسي. كتجي هنا لتحت كاع، الا شي حاجه بغيتي تموديفيها كتموديفيها، ما بغيتيش تموديفي حتى شي حاجه تجي ديري كونفيرمي مون بروفيل. من كديري كونفيرمي مون بروفيل هو كيدوزك ليطاب الثانيه اللي خصك ديري لا ديكلاراسيون دو ريسورس. هنا خصك ديري ديكلاراسيون دو ريسورس ديالك بهاد الطريقه اللي راكي كتشوفي. كيديرلك كتفتح لكم هاد الصفحه هذه اللي فيها ديكلاراسيون دو ريسورس. افون دو كومونسي كنشرح لكم اشنو خصكم. كيقول لك بلي خصكم هادشي كله خاصكم توجدوه. كيقول لكم قبل ما تبداو لي ديمارش ضروري توجدوا لهم هاد لي دوكيمون كاملين هادو. Pour effectuer votre déclaration, vous avez besoin des documents suivants: bulletin de salaire, les bordereaux de versement, soit pour l'emploi, l'avis d'imposition, l'avis de taxe d'habitation, avis de taxe foncière, justificatif de frais de tutelle, justificatif de frais réels, bordereau de versement des indemnités journalières de maladie ou l'accident de travail ou la de maternité ou la de paternité, la retraite, pension d'invalidité. كلشي المهم صافي كتكليكيو على كومونسي وكتبداو ديروا الديكلاراسيون ديالكم. كيسولوكم على واحد الفتره واش عندكم الارباح فيها ولا ما عندكمش. الا ما عندكمش بحال دابا ديسمبر 2019 واش جو ني aucun revenu ولا جي دي ريفوني ا ديكلاري. الا عندك جي دي ريفوني ا ديكلاري، خدمت عندك صالير ولا عندك داكشي اللي قلناه اكسيدون دو طرافاي، شي حاجه تخلصت فيها، كدير جي دي ريفوني ا ديكلاري. الا ما عندكش كدير جو ني aucun دي ريفوني جو ني aucun ريفوني. سوا كديروا شهر بشهر، يا اما الا كنتو خدمتو كاع دوك الشهور كتكوشوها من الاول كلها وكدوزو ليطاب سويفونت. انا بصراحه هنايا كنت باغيه ندير هذا الشيء، ولكن الزوج ديالي ما عندوش صالير وهما بداو به. ما كانش خدام، ماشي ما كانش خدام، يعني هو انديبوندون، وهنا ما لقاش قالك فين يديكلاري. صافي المهم كتمشيو مرحله بمرحله كتدخلوا المعلومات، وخص دوك الورق يكونوا حداكم، تكونوا سكانيتوهم، الفيش دو بي ديالكم، اي ورقه ديال لي ريفوني ديالكم غادي يطلبوها لكم، خصكم ديجا تكونوا سكانيتوها هنا في البورطابل باش تصيفطوها لهم. كما قلت لكم كنتمنى تكونوا فهمتوا في هذا الشرح بعدا اللي شرحت لكم. كما قلت لكم ممكن نتلاقى انا وياكم هذه العشيه، خصوصا وان مجلس الدفاع هنايا في فرنسا تلاقى عاوتاني مع 9 الصباح هذا النهار الاربعاء باش يهضروا. عندهم مشكل كبير ديال التلقيح في فرنسا، باش ما نبقاوش ندرقوا الشمس بالغربال. عندهم مشكل كبير ديال التلقيح في فرنسا، شي كيلومهم على الروتار، شي كيلومهم على اللي عندهم نقص في الفاكسان، كل واحد على من كيلومهم. كاين كيما قلت لكم هذا النهار مجلس الدفاع، غدا كاين جون كاستاس اللي غادي يهضر يدير مؤتمر صحفي هو اوليفيي فيغون. حنا غادي نشوفوا اشنو غادي يقولوا لنا. وكاين مشكل اخر في فرنسا اللي هو ديال لافيشاج ديال الناس اللي غادي يكتبوا تعاليق سواء سياسيه او دينيه. كاين واحد المشكل كبير من البارح هما كيهضروا عليه، هو انهم غادي يبقاو الا دخلوا مثلا ولقاو شي واحد كاتب تعليق مثلا في شي ريزو سوسيو كيسب ولا كيدعي الكراهيه مثلا، نقولوا حنايا هذاك الشخص كيتافيشا وكيبقاو دايرين له واحد السويفي. والمشكل انه ماشي غير هو اللي كيديروا له السويفي، هو ومرته وولادو وعائلته وصحابه واي واحد كيجيه لونتوراج ديالو كامل، وفين كيخدم وفين ما كيخدمش وكيبقى مسويفي. هذا مشكل كبير راه واقع عليه الهضره بزاف في فرنسا، لانهم كيعتبروهم يعني قال لك بحال داروا السبه بديك القانون الامن الشامل لا سيكوريتي جلوبال، والموضوع ديال السيباراتيزم هذاك لو شاطر اللي باغيين يكتبوه على الانفصاليه الاسلاميه ولا الاسلامويه، وبداو كيديروا شي قوانين كيحدوا من الحريات ديال اشخاص اخرين ما عندهمش علاقه بالموضوع ما حتى شي حاجه.
المهم انا هنا شنو غادي نقول لكم، شنو غتستافدوا من هذه الهضره كامله اللي بغيت نقول لكم. اتونسيون، اي واحد فيكم كيكتب شي تعليق ولا يدخل لشي صفحه، ولا تكون مثلا تدخلوا اف ام تي في مثلا وتلقاهم دايرين شي لايف، شي مره كيكون اوليفيا فيغون ولا ماكرون كيخطبوا، وكتلقى الناس لتحت الكميه السبان وديال الحوايج اللي كيكتبوا غاف. زعما حضروا راسكم من هذا الشيء، لانكم غادي ديروا راسكم غير المشاكل، ما غتستافدوا حتى شي حاجه اخرى. يعني انا راني مجربه من راسي، يعني كيجيو يسبوني الناس وكيمشيو شنو كيستافدوا حتى شي حاجه، راكم ما كتستافدوا والو، غير كضروا راسكم. حاليا الا جيتوا لشي عند شي يوتيوبر مثلا كنهضر لكم في السياسه وكتبتوا تعليق خايب لتحت، راه غادي يعرفوكم من الايميل ديالكم، واخا ما تكونوش كاتبين السميه والكنيه ديالكم الحقيقيه، راه غادي يجبدوكم فين ما كنتو. هذه هي النصيحه اللي نعطيكم. كما قلت لكم البارح حنا الهضره بزاف على هاد لافيشاج ديال هاد القضيه هذه، لانهم قالوا بانهم غادي يتجاوزوا. يعني كيفاش غادي قال لك يديروا يعرفوا واش هاد الشخص هذا يعني غير كتب، يعني غير كتب تعليق ما عنده حتى خلفيه لا دينيه ولا سياسيه ولا حتى شي حاجه. على العموم هذا موضوع طويل حتى هو، بلا ما نزيد نطول عليكم الفيديو. حتى الفيديو القادم ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم، معكم اختكم سناء. تنساوش الجيم، وشكرا للمشاهده. السلام عليكم ودمتم في امان الله.